أرحب بكم من جديد أصدقائي. نكمل مع بعض مسيرة إعادة عرض المعلومات الموجودة في قائمة تشغيل لتصنيف التنسيقات. 219 اختصار على لوحة المفاتيح لإظهار نافذة إدراج السطر. 220 اختصار تحديد كل بيانات البحث. 221 برمجة فصل البيانات المتشابهة عن البيانات الغير متشابهة بسطر فارغ. 222 إظهار شريط أدوات البرمجة. 223 إدراج صورة. Together with some of my friends, we are continuing the process of redisplaying the information in a playlist to classify formats. 219 a keyboard shortcut to bring up the insert line window. 220 shortcut select all search data. 221 programming separating similar data from dissimilar data with a blank line. 222 show the programming toolbar. 223 insert a photo. 219 اختصار على لوحة المفاتيح لإظهار نافذة إدراج سطر. 219 a keyboard shortcut to bring up the insert line window. 219 الفقرة 61 درس بسيط جدا جدا لكنها معلومة مهمة. كيف نحن نستطيع أن ندرج سطر؟ عند إدراج سطر يجب أن نحدد السطر ونظهر اليمين بالماوس ثم نطلب إدراج. تم إدراج السطر. لنعود من جديد أيها الأخوة. الاختصار إذا نقرنا على لوحة المفاتيح زر كيبورد مع إشارة زائد يظهر لدينا نافذة لإدراج، وهي نافذة تخصصية يمكن من خلالها إدراج. نحن الآن محددين خانة واحد. إذا أردنا إدراج سطر كامل الأفضل أن نحدد السطر وننقل كنترول زائد. في هذه الحالة يمكن لوحده الإدراج، أما كنترول زد تراجع. أما إذا أردنا كنترول زائد تظهر لدينا هذه الواجهة وتخيرنا أننا نريد أن نصنع الإدراج إلى الأسفل. نضغط أوكي، فإذا تم إدراج الخلية إلى الأسفل. هذا هو درس اليوم. اختصار تحديد كل بيانات البحث. 220 shortcut select all search data. درسنا اليوم أيها الأخوة الموجود رقم 220 من فقرة نص. تتحدث هذه الفقرة عن بيانات موجودة لدينا. هذه البيانات يمكن أن نعمل عملية بحث لها. لنفترض أننا ضغطنا كنترول حرف F ويمكن أن نضغط نجمة جيم نجمة. فإذا ونطلب بحث الكل. الآن تم عرض جميع هذه البيانات. نرى أننا عندما نقف إنها موضوع سهل. إذا أردنا تحديد جميع هذه التحديد فإذا يمكن أن نحدد أول سطر وننقل على الكيبورد زر الشيفت وننقل آخر سطر. فإذا الآن انتبهنا ولاحظنا تم تحديدها هنا جميع بيانات وتم تحديد هنا جميع بيانات. هذا هو الاختصار السريع لتحديد جميع بيانات البحث. 221 برمجة فصل البيانات المتشابهة عن البيانات الغير متشابهة بسطر فارغ. Programming to separate similar data from dissimilar data with a blank line.
221 للفقرة 63. هذه الفقرة تتحدث عن بيانات موجودة لدينا من أسماء والكمية والنصب. إذا لاحظنا أن نفترض هذا مندوب لديه في اليوم الفلاني هذا الرقم، عندما نريد أن نعرف مندوب الذي رقمه 5 الداتا التي تم الحصول عليها، يجب أن نفصل بين 5 و6. هنا يوجد برمجة تتحسس عندما تأخذ آخر سطر وتدقق مع السطر الذي قبلها. إذا كان متشابه تصعد إلى فوق، عندما تصل إلى هنا تراه أنه غير متشابه تعمل عملية إدراج، وبهذه الحالة تنتقل إلى كل البيانات ونحصل بذلك على بيانات منفصلة. الاثنين منفصلة، 3 إلى 2 4. فإذا نلاحظ البرمجة كيف سوف يتم، ونشكر الجهة التي تم البرمجة عن طريقها. عندما نفعل نرى أنها تم فصل، وهذه البرمجة بسيطة وسهلة. تتحدث عن متحول ومتحول آخر يأخذ الأرقام، ثم تتحدث عن متحول ربطناه مع العمود A الذي فيه التشابه. هذا العمود هو الذي سوف يأخذ البيانات. نكمل شرح البرمجة. ويوجد بداية أننا سوف نعمل في السطر رقم 2، يعني السطر الأول في هذا. الآن هذا المتحول يأخذ رقم ويقال له أين سوف يكون آخر داتا. إن آخر داتا موجود هنا، فإذا يمكن أن يأخذ هذه البيانات. عندما نريد أن نحذف نحدد لكي نرى البرمجة كيف ستتم. الآن يوجد أبليكيشن لإيقاف حركة الشاشة، وهنا لإيقاف حركة الشاشة. نحن للأفضل أن لا نفتح الشاشة الآن لكي نرى ماذا سوف يتم تنفيذه. ويوجد حلقة وبداخلها الحلقة تقول إذا كان الإكس موجود في رقم سطر معين إلى السطر الذي استنتج، فإذا عدادة سوف تأخذ جميعا. والإف التي ضمنها تقول إذا الخلية التي أنا الآن في تحديدها قيمتها لا تساوي قيمة نفس المكان لكن ناقص 1. إذا أنا كنت هنا فإذا نفس المكان ناقص 1 يعني ندققون مع بعض. إذا الخلية A لا تساوي الخلية A التي فيها أسفل، فإذا كانت لا تساوي يطلب من مكان ما أنا موجود إدراج. عندما لا تتحقق هذا الشرط يتم زيادة الحلقة رقم إلى أن نصل إلى أول. لنلاحظ البرمجة الموجودة وننتقل خطوة خطوة لكي نتفهم طريقة عمل البرمجة. عندما نطلب تنفيذ نلاحظ أن البداية هي 2، العمود المحدد هو A. الآن سوف نعرف بالنسبة ما هو رقمه. رقمه 16 صح. فإذا نعمل الحلقة الأولى تأخذ ما هو موجود. نلاحظ أن 66 متشابهة، فإذا يتم زيادة الرقم. الآن نحن في المرحلة الثانية ينتقل إلى فوق. لنكمل الشرح. الآن نحن توصلنا إلى الإكس 14 الذي هو هنا، فيجب أن يكون تحقق الشيء. إذا يتم إدراج الآن السطر. نلاحظ أنه تم إدراج سطر بين 5 و6 والعملية متشابهة. نرى أن هنا هذا الرقم ينقص في 12. عندما نصل إلى 10 عندنا إدراج، والآن عندما نصل إلى 6 يتم الإدراج. وعندما نصل إلى 3 يتم الإدراج، والآن انتهت البرمجة.
شكرا لمتابعتكم. 222 إظهار شريط أدوات البرمجة. 222 Show Programming Toolbar. المبرمجون رقمه 222 رقم ذهبي، والحمد لله أننا توصلنا إلى هذا الرقم. يتحدث الفقرة 64 على كيفية إظهار هذا الشريط. هذا الشريط إنه من الأشرطة التي لم تتفعل افتراضيا بالجهاز لخصوصيتها أنها خاصة بإظهار الماكرو، إظهار البرمجة وتسجيل الماكرو، وخصوصيات وأدوات خاصة بالفيديو. كيف سوف نفعلها؟ عن طريق Excel Option. لدينا الخيار أول ولدينا هذا الصح. عندما نزيله يختفي الشريط، ونحن عندما نريد أن نظهر هذه البرمجة نظهرها عن طريق الخيار. فإذا سهل. 223 إدراج صورة. 223 Insert a photo. المبرمجون رقمهم 213 فقرة 65. هذه الفقرة تتحدث عن ميزة موجودة في خلايا الجسم. هذه الخلايا التي لونها بيضاء يمكن أن نلونها بإدراج تعبئة معينة، وبهذه الحالة يمكن أن نكتب فوق هذه التعبئة. لكن يوجد ميزة أخرى جديدة جدا، أننا عندما نخفي الشبكة أو عندما ندرج صورة بالإدراج من تحكمات الصفحة، تحكمات الصفحة يوجد صورة لخلايا الجسم. نحن لدينا هذه الصورة وهي عبارة عن أيقونة صغيرة للإكسل. يمكن نلاحظ أنها تم تفعيلها في كل خلايا الإكسل، ونحن نستطيع أن نكتب فوق هذه ونستطيع أن نلون. نلاحظ أن هذا التلوين الذي طلبناه قبل قليل أخذ المجال من الصورة وتم التفعيل من خلاله، وهذا الرقم إذا أصبح مناسب شيئا ما أن نحن نريده. يمكن التحايل عليه ويمكن إخفاء الشبكة. الشبكة من Excel Option الخيار، ثم نختار هذا الخيار بعدم إظهار أو بتلوين. عندما نلونه لنفترض اللون الأحمر قد لا يكون مناسب إنها تم تلوينه باللون الأحمر، أو نخفيه لكي يكون الموضوع تخصصي أكثر من غيره. تم إخفاء وتم إظهار فقط الخلايا وهي ليست صورة يمكن كتابة فوق. شكرا لمتابعتكم. نلتقي في الأسبوع القادم أصدقائي. هذه هي المعلومات المفيدة الموجودة ضمن برنامج الإكسل التي تزيد من خبرتنا البرمجية وتساعدنا في أن نكون محاسبين جيدين. إلى اللقاء. We meet next week, my friends. This is the useful information found within the Excel program that increases our programming experience and helps us to be new accountants. Bye.